وندلوكم في week-end الحياة. خليك in. صباح الخير، صباح الفل والياسمين، صباح النور والسرور للعباد اللي اختاروا يتابعونا على 93 و bien www.الحياة.net. زاد نسلموا على العباد اللي اختاروا يتابعوا البرنامج صوت وصوره على ال page فيسبوك نتاعنا الحياة FM، ولا زاد كيف كيف ع chaîne يوتيوب نتاعنا الحياة FM. اليوم السبت 18 جوان 2022، موعد جديد في برنامجكم week-end الحياة. كما العادة والعواد باش نكون معاكم انا حسام الربحي côté micro، في الاخراج التقني نوفل الشرطاني، في ال digital محمد سيف الدين بولعراس. رحلتنا بالنسبة لليوم تتواصل معاكم حتى النص نهار. خليكم ديما branchés، خليكم ديما في الاستماع. عيد الاباء غدوه، نذكر العباد اللي يسمعوا فينا اذا كان تحبوا تعديوا اهداءاتكم سهل ياسر، كلمونا على 70 0 35 120، 70 0 35 120. sinon نوفل نبداو نهارنا بالدندنات التونسيه، الهادي جويني، سمرة يا سمره، وراجعين بعد شويه. سمرة يا سمرة يا.